موضوع الشخير موضوع مهم وعلاجه مهم، لكن كتير جدا كنا بنسمع على كلمة في علاج موضوع الشخير على كلمة سقوط سقف الحلق. ويا دكتور أنا عايز أعمل تجميل في سقف الحلق عشان عندي سقوط في سقف الحلق. طب ما تيجي نعرف يعني إيه كلمة سقف حلق وسقوط في سقف حلق وعلاجها إزاي؟ أولا كلمة حلق يعني ايه؟ قبل ما نعرف سقف الحلق ما تيجي نعرف كلمة حلق يعني ايه؟ الحلق ده ببساطة جدا افتح بقك قدام المراية وهتشوف الشكل ده بالظبط. هتشوف ان في وشك على طول الجزء اللي هو زي ما بيقولوا كده الجدار بتاع الحلق اللي هو قدام في وشك على طول. الجنبين هتلاقي اللوستين وكلكم عارفينها، تحت هتلاقي جزء اللسان، واللي فوق اللي نازل منه حته صغيره اللي الناس كتير جدا بتسميها لسان المزمار اللي هي اسمها اللهاه، وعلى جانبي اللهاه هو ده سقف الحلق. الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده هو ده سقف الحلق او الحلق الطبيعي لاي شخص. طب امال كلمه سقوط سقف الحلق او ارتخاء سقف الحلق او ترهل سقف الحلق معناها ايه؟ معناه ان حضرتك الحيطه اللي ورا دي شايفينها في وشكم اللي هي الجدار الحلق دون ما بتقدرش تشوفها كويس نتيجه ان الجزء اللي فوق ده ابتدى يسقط لتحت هو واللهاه. طب ما هو السؤال، هل حضرتك قبل ما تجيلي وتكشف تقدر تعرف انت عندك سقوط سقف حلق كتير ولا قليل؟ سؤال مهم قوي. طبعا حضرتك بتفتح بقك بكل بساطه في المرايه وبتبص في المرايه، لقيت المنظر اللي هو ده ان انت شايف الجزء الخلفي او جدار الحلق قدامك وعلى جانبيه اللوز وتحته اللسان وفوق سقف الحلق، يبقى انت عندك تقريبا مفيش سقوط في سقف الحلق وانت عندك شكل الحلق بتاعك طبيعي 100% زي ما انا كاتب. طب الله، لو انت شفت جزء صغير منه، لو انت شفت 50% مثلا من الجزء الخلفي بتاع سقف الحلق، يبقى انت عندك سقوط في سقف الحلق بنسبة 50%. طب لو انت عندك شايفه بنسبة 25% اللي هو الجدار الخلفي، يبقى عندك سقوط في سقف الحلق بنسبة 75%. طب لو انت ما شفتش الجزء الخلفي من الجدار بتاع الحلق، يبقى عندك سقوط كامل في سقف الحلق. ودي الحقيقة المنظر اللي انتوا شايفين ده، اللي انت تفتح بقك ما تشوفش حاجة قدامك خالص غير سقف الحلق، وهتلاقي اللهاه وهتلاقي اللسان وتلاقي الجزء عندك مقفول تماما. هنا الحقيقة أهمية الكلام ده، أهميته إن الطبيعي جدا إن سقف الحلق بتاعك يبقى مشدود وأنت صاحي عادي خالص. طب أمال وأنت نايم إيه اللي بيحصل؟ وأنت نايم حضرتك بيحصل فيه حاجتين. أولا سقف الحلق بيرتخي كويس، ولكن هذا الارتخاء في الشخص الطبيعي، هذا الارتخاء ما بيقفلش مجرى التنفس للأنف. عشان كده حتى لو في ارتخاء بسيط الواحد ممكن ياخد نفسه، ده لو الأنف سليم. أمال لو في ارتخاء وبيقفل، هي دي المشكلة. عشان كده المشكلة كبيرة جدا لما يبقى في ارتخاء في سقف الحلق فبيقفل الجزء بتاع الحلق وهو نايم. ولو عندك مشكلة كمان في الأنف فدي بتضيف لمشكلة ارتخاء سقف الحلق، وبيحصل هنا بقى بيحصل الشخير وبيحصل توقف النفس وتحصل المشكلة الكبيرة. طيب لو في ترهل بيقفل 50% وانت صاحي، تمام، ده شيء ممكن الى حد ما طبيعي وبتقدر تتحرك. لكن هذا الترهل بقى، لكن لو 100% وانت نايم بيقفل الدنيا تماما. طب اعراض سقوط سقف الحلق ايه؟ اعراض سقوط سقف الحلق العادي جدا شخير وخنقه ونفس، وكل دون بيلخبط لي نسبه الاكسجين. طيب تشخيصه ازاي؟ هنقدر نشخص سقوط وترهل سقف الحلق ازاي؟ بالكشف العادي خالص، بفتح انا بقك كانك فاتحه في المرايه وبقدر اقيم واقدر نسبه السقوط والارتخاء شكله قد ايه. طيب في حاجات تانية نقدر نبص بيها اكتر وتبين لنا اكتر، هو المنظار خلف المنظار اللي هو بنسميه الفايبر اوبتيك او المنظار اللين اللي بندخله من الانف وبيشوف مجرى التنفس تماما شكله عامل ازاي. ده بنعمله وانت صاحي باخد بنج موضعي بسيطه جدا في الانف. لكن ناس كتير جدا بنحتاج لها كمان ان احنا بنعمل لها المنظار ده وهو نايم. تمام؟ ليه؟ لان وهو نايم الموضوع بيبقى فعلا بقى
ده الشكل الطبيعي 100% لسقف الحلق اثناء الارتخاء واثناء ارتخاء كل الجسم. في حاجه اخيره بنقدر نشوف بيها وبنشخص فيها سقوط سقف الحلق والشخير والخنقه، هو دراسه النوم اللي احنا بنسميه بولي سومنوجرافي. اتمنى يكون موضوع سقف الحلق النهارده وفيناه، وقدرتوا حضراتكم تعرفوا اللي فيكم بيشخر، اللي فيكم عنده توقف نفس، اللي فيكم عنده مشكله، على طول جري على المرايه ويفتح بقه ويشوف، وساعتها نقدر يجي ويقول لي مبدئيا انا عندي نسبه سقوط في سقف الحلق، لغايه ما نكشف ونعمل منظار ونقيم. مع تمنياتي بالتوفيق، دكتور هشام إبراهيم.